أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، موضوعنا اليوم أفشوا السلام تدخلوا دار السلام بالسلام. إذا شيطان الرحمة فدي مكا ربي قدات تقرقار سفدي لقى يا رحمة قدا نبي رحمة رتنا قلاس بودت ونرد ستة سويد سلامة يوكا نقايا والكيس فجاسة أكا قلد نقايا سنتن يواسط نقايا فجافن قلد تقود جرا قلد ور ربين نقايا فجاسف ربين أولي تقود جرا جنة جرأما مكان إسا قلد سلامتي قلد نقاياتي يواسط نقايا فجافن قلد نقايا سن نقايا سنة كذا رئيس التاسو دور حاسا ولي رفيد أمر رب واتاسس. أيها الأنام،
أفشوا السلام تدخلوا دار السلام بالسلام يا المناماتو يا ور ربي توكو تشومشتنو يا أيها الناس جرانجر يا أيها المؤمنون إيجاسي نجايا سلامها فجأة لفرت جلد نجايا سنة فضل سلام عند الله عظيم درجان سلاما سلاما رتكرو ربي برت قدا فمن أسمائه السلام الرجودون مكان سلام يتون كل اسم من أسمائه سبحانه وتعالى مكان ربي خلقتي إيجاس اللي وعد لنا دار السلام أما اللي سلامت دلين ربي جلد نجايا مكان سلي سلام جلد نويجة اللي اتدلين هو ستي سقود لنا جلد نجايا تنويجة وارشدنا إذا دخلنا بيوتا نمامتي جلد يوسين لمن كنا في من نمل يوسين غير مارجر ربي يا أيها الذين آمنوا لا تدخلوا بيوتا حتى تستأنسوا وتسلموا على أهلها ذلكم خير لكم لعلكم تذكرون من ماتوا من أوفيتوا من أنباتوا من مؤمنتوا يوسينا يا ور ربي أمنتني ودو سلاما أمان هنجل ودو السلام عليكم هنجل قندنا من سننا سميمتي قندنا من كيس جروبتي قندنا من كيس جر ما نمن كيس جر يوسينا غير فلنسلم على أنفسنا نمامتي نفس مكين الرد وفما سلام فرد هكران فإذا دخلتم بيوتا فسلموا على أنفسكم ربنا اتنو أجدين اتنو أمره ربنا أمنتيك أنا واتفيد سوما صلاة بالتامتي أمنتي شعب قبدي ربنا مال من جرى يوسين تنفى مالا يوسين فسلموا على أنفسكم نفس مكين الرد وفما فرت سلام قرات هي نجايا فرت موسى نجرا كلافو أما اللي يسلم كبد تهيا سلامة تهيا نجدا كنان فايو بأسنا من أقوبو يتدبي سيودك وتكسني كن لما قرأ في تدبي سنجرا إنها تهية عنها أيها المؤمنون يسين كبجا ربي نو كبجي أكما إيمان في إسلام من نكبد إلما نمات الرب إلا فرت كبد تهيان سلاما ولكننا استبدلناها بغيرها وأن برايت هاججر اصطلاحات كان برايت هاججر رمالي وأن ما قارب قاف ورشت أمن كان قب سر رأيه ما أكملت جمرمتي سلام ما كن يوم جمرمي كله جمرمي مودين قدمه وقا كان يوم جمرمي وما إلما نما ودين جمرمتي أكو أمنتي ربي وننا ما أومف توحيد في إسلام ما في أمنتي ربي نما لفرت وشرك ربي نومه دوب سلام الله ربي قاف ما نما أومسن نما فومه والدين نما أومه أول من بدأ بهذه التحية أبونا آدم أباكين كان إرّاء من آدم تحياتنا كبجا سلاما كان جمري إمام البخاري وغيره وعن عبد الله بن عباس الرّاء ودفمه آيان بيني بوتي جنة رسول ربي جري خلق الله آدم ربين آدم من أبا الرّاء بن الرّاء ورقي ذهبا ورقي مت بيجي الرّاء دكتور الرّاء دكتور الرّاء سن دوب سلام قدس الرّاء كله كم ربنا آدم رومي جنان قال رسول الله خلق الله آدم على صورته صورة بيتهرت آدم رسول طوله 60 ذراعا غير النساء آدم تكمل جهاتما إيجاسير فكل ما يدخل جنة كل ما نام جنة ربي جنة لقاس سين صورة آدم رتسينا وطوله 60 ذراعا فلم يزل الخلق هندم إلمان آدم يلقى في الرجل الرباد والطلان هجماتت ربي نتروي أفوفي جنان عدسه أوكي ولدتك أبامي أوكي الرّا ولدت ربي أومي ولدتك أبي أوكي بيه غرغر الرّا روحي أفوفي جنان عدسه إيجاسي أبان كما آدم نتفتي فقال الحمد لله ربنا سوفقه الحمد لله جد فحمد الله بإذنه ربي نتأمر إذنه الحمد لله كانت تسمر إيجاسي فقال هو ربه ربي نسائي سوامي جنان اتفتي الحمد لله إن جنان ما جري رب رحمة سياقور جري رب ما نفي يا آدم قل له اذهب جماعة غروب جماعة وكملائكة كتيت كانت تلقي ميت هيا كان يرد فست
تهيا إسان تاجر كان رقي سلام غافت تهيا سلام كبجا بدو أما دغن كان يرتكر جرين وهو نفر من الملأ فاستمم إيجاسي وان سانسيت ديبي سلالي دكي آدم بيني ملائكات لتيا كرتي سلام غافت ميوان سانسينجر الله جرين فذهب فقال السلام دكي بربي جماعة كان السلام عليكم فقال وعليك السلام ورحمة الله وبركاته يعني ملائكة إذا بكين يسين إدراء أممت بكين سلام إدراء بكين لجان كلين أفنى بين قدن أفنى حتى نشرف خلقي دورة غاف آدم غاف علم نما أكرر جنبرمته ربي تتأمر ملائكة سلام غافته ملائكة تديرسه قديا أرى كليت مت قديا نوجه أممته رت اللي جراتو كم رت اللي دوكم ثم رجع إلى ربي كسر ربي تديره فقال له رب إن هذه تهيتك وتهية بنيك إيجاسي ربي الآدم الماجد بركة بجان سلاما كن تهيا كيتي وانا تلي نمان كبيتو وانزريان كيتلي إلمان كيتلي لفرت أرض الرتي ولن كبجن جرين إفشان سلاما قدسونا حقيقة الإيمان إيمان ندان هنجر ويورس المحبة أما اللي فايدا النفد والجال لموتو داكسا إدو موتوت إمام الترمذي في نبي بن الله وديس زبير بن العوام قال رسول نبي رحمة الله والذي نفسي بيده ككته ككم برباس رسول ربي جتسا إنه لا ينطق عن الهوى والذي نفسي بيده لا تدخل جنة حتى هذا أمنتني نمي ربي تقوم شيء عند ربي ورث تقوم شيء ومساد لم يسير ولا تؤمنوا حتى تحابوا هذا والجالة تنت جنة سمي أرجت قديا جبدو جالت أرجمتم على إيمان أرجم إذا يكون إيمانكم ولا يسوء حالكم هذا كيس لله إيمان لنتم حتى تحابوا هذا والجالة تنت أفلا أدلكم على شيء إذا فعلتموه تحاببتم ما وايو يسقط دفتن والجالة تنتكيكو جد أسم الخلق عليه أفضل الصلاة والسلام إيجاسي أفشوا السلام بينكم سلام جدو كيس الاتفاقاسا أزروا وانشروا بين الناس والسلام أول أسباب التعارف صابان أول مؤمنتون إبراء والبهر سلامة أما اللي مفتاح بيوك قل في لا استجلاب جال ون في دئيسة أما اللي سيف ون ورلو اتأمنني في أمنتين إبلا فرجرا ورمي من توت أمنتي براء الرادان باو سيما برين سفت برين كدية هي سلامة كنا أما إذا كيس اللي رياضة النفس نفسه في تربية بور يوك رياضة إسي اللي يجيسو وان غاري دبتورت أما اللي بولدون التوادو سلامة وقافتون مؤمن برتنو ربني سلامة قافتون توادو ورت اللي نمكاس وفقا قبرت اللي وقد ذكر البخاري إمام البخاري وديس عمار بن ياسر أنه قال ثلاث من جمعهن حديث إمام البخاري وديس كاتي عمار بن ياسر نمن واسد والاتقابة فقد جمع الإيمان إيمان والاتقابة الإنصاف من نفسك نفس مكيت الله وفي التمور حق بالضبط وعدل نفسك ينجرني وانك ينجرني وبذل السلام أما اللي سلام والاتفاقاسه والإنفاق عند الاقتتار ويتم ركنا صدقاء قرأتون مقرقاروا وخير دلقوا قال البخاري ويقسم أبو البخاري ما دربت السلام سلام فتاس للعالم والسلام على من عرفت من لما بيتمت يوم لما قال داودياتمت لو مؤمنا ككرت تركت كل سلام غافر كديان قنداتمت كديان موجين دلتيو كنا موجين بدتيتمت لو مؤمنا كرفر تركت كل سلام غافر وأول حديث تكلم به رسول ربي قاف مكة مدينة قدانه أول لجت إن جمره مدينة ناو تقبيه تقربيه تقطع وإن لا مجر ما نجمره أول لجت رسول قاف مدينة سين مكة جمره جره إن تقبيه المدينة أول حديث سنة أول لجت رسول الله ور مدينة رسول ربي عند رسول حديث إفشاء السلام حديث السلام بل إساجت كنا أول رسول ربي دبت عن عبد الله بن سلام الراوديفان قال لما قدم رسول الله صلى الله عليه المدينة رسول المدينة قال يا جنان انجفل الناس إليه لم اتفيقه والقيه وذهبوا مسرين إليه فجئت في الناس عبد الله بن سلام كل ما أدري أن الله ور مدينة ور فيقه أول رسول تذكر تقدر
لأنظر إليه رسولا كان نبي لالف أكن أجملين أرجل ور مدينة رسولا والاتفاق أول شيء تكلم به أول رسول والإني دبته قال أيها الناس أفشوا السلام أول حديث رسول الله ور مدينة رجع أفشوا السلام سلام فجاسة واتي متام أما اللي والوانيا تشسو كان ربي القرآن كيست اللي دبته فضلي كبا سيرت مؤمنا سلام فجاسو ووانيا تشسو وصلوا الأرهام كيسا سفتوا وصلوا بالليل والناس نيام ويتنم رفيه دين نمتو إسان كأني ركعات كركعات سدي ركعات ركعات بصلاة تدخل جنة بسلام وأن رحمة ربي لما جنة ربي يوكنا ما كليس لما لافس ميسور والاف تورا نمني مروا في فئ وان سنرت تقوي وكوان دلقوني عندهم سأل أبو هريرة قافت رسول ربي قال قلت يا رسول الله يا نبي رحمته أنبيني أنا أمري نجا إذا أخذت وان تقوان التيود لجي جنة ربي سينتنا كيك جري رسول ربي قافت جنة رسول ربي قال جرين أفشي السلام أبي هريرة في نبي رحمته ويو إسدال جنة ربي أرجع إنتلك أجي جنة رسول ربي ما أفشي السلام نبرت تكرر مؤمن توت بكر جد السلام تكرر واتي متام أما اللي والناتشسا وصل أرهام كيسين ليش فدا وقم بالليل والله سليام إن عبادة ربنا عبادة كان ربي جبرون كان إرؤودا ما إن خلت أن تامر والناتشسو في سلام فجاسو وقل لا يوتاته سوما سلام كان كل دكيل كبا عبد الله بن عمر رضي أنه قال رسول الله عبد الرحمن يا بني آدم يا رب التمنتني وربي جبرا واتموا الطعام وولناتشسا وافشوا السلام بينكم هذه صفات المؤمنين إفشاء السلام وإطعام الطعام وصل الأرحام تدخلوا جنة ربكم بالسلام كلافوه والأمن والأمان والسلامة والسلام في إفشاء السلام كل ما ون خيرات قبل كل ون خير إرّاء ومشمت كل سلام الرأي عن البراء بن عادل الرأي أنه قال أفشوا السلام سلام فجاسا إدوك سنت والسلام من طيب الكلام كلمان هدنا بريد وان من ما أرمنا ما دبتورا سلام جيتم مالي كنسنا جيت السلام عليكم لجين ربي سبت تاجرات مكا ربي دوامي ذكر ربي تي مكا ربي تي الذي وسوم في حسابان دخول جنة ربي جند والرجاري قبيسا سين إلا مكا سلام كلام وصف مر رسول ربي إن في الجنة غرفة رسول ربي يهدي سودية سيئة كيستي جنة ربي جند جنة كان كل نساء جنة ربي جبر كان كيستي غرفة جرا كيس في مو على في كيس سلي والفكات شفافة كتاته فقال أعرابي رسول ربي أدرس جنة ربي كان كيسة غرفة جرا قلت له وان ببريد الجرا كالا في كيس سلي والفكات بريد ما وان ورد الرات الفم ما لا عين الرات ولا وجر السمت جرى رسول ربي صحابة أدرس جنة فقام أعرابي توكيل فقال من هي يا رسول الله من ون جبارين أكناكن ون ربي قب إيس مؤمن توتا قب إيس يكون خجلتك يجرت جنة يكون إيه من رسول ربي قال هذا جنة قال من أطاب الكلام نام كلام سلاما توت وأدام الطعام والناتس وأدام الصيام صوما موت أمام جاء كيست يروسد على الأقل يوم يكون صديق في أيام البيض وانجر مكان يوم يكون لما يكون صديق يكون أفرين أدام الصيام جنة كنا كن صوم ريدا ولا تجرم يكسرون بعد الفرد وقيل أقل وأن يصوم 3 أيام من كل شهر وفي لقاء سلام أما نجن كوني تكتي يوجن قرآن أرجلنا إن لكي كبا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته تك يوجن قرآن أرجلنا تا يوجن ديدا مرجلنا تا يوجن مو شد مرجل إيجاسي قالتك حديث عبد الله بن حسين عمرو بن حسين قال في مكيسة جاء رجل النبي إنما توقع رسول الله فقال السلام عليكم صحابة في رسول تآجرا السلام عليكم جريقا فته فرد عليه الرسول وعليكم السلام حقفنا تديرسا ثم جاءت فقال له 10
وان إني كبو حسنان إني جد توفيق نرى أرقته ثوابا وقرآن جريان ثم جاء آخر إيقسي كبير فقال السلام عليكم ورحمة الله فرد عليه فجلس فقال له 20 جيتش توقتي قرآن قبل ثواب أجري قدا قبل ثم جاء آخر إيقسي كم بيعرف السلام عليكم ورحمة الله وبركاته جريان فرد عليه رسول فجلس فقال 30 إذن فضل قبل وانت كجنة وقرآن أرجنا وعلى مجنة ديدم أرجنا أشياء جنة سدي جنة صدم أرجنا حقنا أجري قبل أجري مؤمن تون كل كسبت قبل ولا ما بل سالفت نجوتي ولا مجرى وسيكتها أما لأن السلام اسم من اسماء الله تعالى السلام أكما جن اسمه كما قام ربي رفن اسماء إلى ما رواه البزار وأن لم تقود سر عبد الله بن مسعود قال رسول ربي إن السلام اسم من اسماء الله سبحانه وتعالى درجان قدان سلام نكبو وهو اسم من اسمائه مقا ربي الرأي ودعوا في الأرض ربي لفنك سلام كان مؤمن توني ريتاقر فافشوا بينكم ادو كيسا نتفجاسا وإن رجل المسلم أن الإسلاماتك إذا مر بقوم نم تكو أمة ويبر يوتر فسلم عليهم سلام قافته فردوا يتدابسا كان له عليه فضل درجة كبا نم تكو قربي تكو برتاي نمر دو خراد ومسلام رتك ريت دابسا إسان في إن الله درجة كبا إيقاسي فضل درجة إسام مقا ربي كان إسيادة كيسون درجة كبا يوتن ديبسن ونمتكو سلامنا مقافتين من أمرتين ديبسن رد عليه من وخير منهم سلام لأفان كينا بو لفن بو نمن غافن رأي ديبسن لد سني في نكينو درجة كبا سني لد ديبسو باتو نما سني رجالة تديبس ملايكا ربي تنبره ديبسن دوب سلام ديبسو باتو أجري كبا كنافو سلام موجبات وان سبا رماته إمام الطبراني في الكبير أنها عن ابن زيد الراوديس قال قلت يا رسول الله يا نبي ربي دلني على عمل لقد دلقا جنة سينسيت قال من موجبات المغفرة بذل السلام وان مغفرة أرارمنا ما في رب الرمال بذل السلام سلام فجاسو وحسن الكلام واتمحاسن وان قاري هاسو إمام الباهين وديس قال نبي الرحمة إن أولى الناس بالله الرجال النما خالق إساب رتي من بدأ بالسلام نما سلاما أولا نما جمرت الرجال يوم القيامة أيها المؤمنون بالواحد الأحد إيقاسي يا ور مؤمن توت ربي تقوتت من ها قدهن سلام الدنيا كيست akka yoomii qiyaamaa ganda salaamaa sanitti nagayaan waan asitti salaama guddin asitti salaama kana oomishneef yoomii qiyaamaa fuuldura biddi ganda nagayaan seena akka nuun jedhan wallahu yad'u ilaa daari salaam wanni waan asii bichaa miti wallahu yad'u ilaa daari salaam ganda nagayaa sanitti warra arra salaama lafarratti walitti qara'u ganda nagayaa sanitti rabbiin ganda nagayaa itti waama كنافو إن الذي ودم مؤسسك وكاية أو مشي سلام ورت كرأو سلام نفسه وفيرت سلام وفيرت نم وفيرت كرأو قدسه دنيا كيست يوم القيامة فمن قال الله فيهم دعواهم فيها سبحانك دعواهم فيها يوم القيامة آخرت سبحانك اللهم وثيتهم فيها سلام كبجان أسد الله ولين كبينه كبجان فندر ربي الله يوم القيامة اللي جروب بريد سترين كبجمو سلام وآخر دعواهم الحمد لله رب العالمين أقول ما تسمعون واستغفر الله العظيم لي ولكم فاستغفروا إنه هو الغفور الرحيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين أما بعد واعلموا يا عباد الله فإن لخالقنا ورازقنا علينا حقا ربي نؤمن أبا مرانا مرقم سيسا وأكلت أبا مرات أفني هل أتى على الإنسان حين من الدهر أبا مرات أفني ربي أبا مرات أرقم سيسا إيقاسين أرقم سيسا بلاشة من إفني رزقي وفي نوف قبي رزقي نوغعين ورزقه حقا الرقبة أنه أنا ما قلت تقوى هكذا مرة كبا وإن لأنفسنا علينا حقا نفسيتين تنكيس جرتكنا
وان غيبا وان إجاهن أرجنتو أقوى جنتها في عذاب في وان غرغرهن أرجنة وان أرجنة نكيس جرا نفسيتهن بكسين باتن بكسين سنتم بكسين جرتو كم بينه كان فقل الراقبدي والمجتمعين الذين يعيشوا فيه حواس أكا ودين جر وللرب قبر ركنا ولن صومني ولن صلاة نكنا حق وللراقب كان أمانتتوس خراب والمواهب التي من الله علينا حق مواهب كنا كل دين كنا كبر ربنا ومرافوان كنا حقمه في أكو في فرد كل مواهب كبا عقلي إرادة فئي عزمي مرتا واجب واجب كل مواهب تكتي وصونا مرة إرأت وان دكاترة في مالج أن كن وان دي بسين مستحيلات وان قاري إجا في قرى في الربا في أجيت في وان قاري وان ببريد إسي كربين إن منامات كان مواهب أجرى مكن كنا فدي كنا من ربي فدي وفيت ربي نكن دوبا وان كان ربي وان نكن لمعنى فايدة ويت نمن وان فايدة مرينا من بنين آدم وان دلقوا ربي وان ما كان كل معنى ويت دوبا هكذا نقول وأما حق الله علينا حيث ربي نراقب مالي فهي أن نطيعه فيما أمر وما ربي نؤمر جيس واجبات الجرى والرب نتؤمر كيس واجبات الجرى مخانم الأخلاق تجرى وأن ببريد باقي الجرى وأن الرحاس وأن جيس الجرى دوبه ربي نتؤمر جيس ونجتنب أما نهى عنه وزجر هما إني إرى نسير ربي وان بدو من إرى وان غاري ربي نسير وان ربي إرى نسير كل وان بدو أقلي في شريعة الأقلي لقاك أبدو في وان رات بدو دوبا ربنا إيجت وان اتأمرت هما ربي إرى فقاد أجر دوبا ربي إرى فقاد أجركم حرام الجرى مكروه الجرى وان غرغرات تجرى خلاف الأولى الجرى بكين إسي شهرين إسي باقي قدر دوبا كان مرة فقاتو كما إن لأنفسنا نفسيتين فعلينا حق نرى قبضي ما لهيت إسي نرى قبضه وهي أن نحافظ على مكارم الأخلاق مكارم الأخلاق الرسول عليه أفضل الصلاة يقول إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق لأتمم أخلاقني ربي ويتأمنتي لفرت بوس كل الرسول كل أخلاقا دفن لأتمم وما أنبيون موسى في عيسى في إبراهيم في دفن السني لأتمم سنمقوت إرقميجر دو مكارم الأخلاق كان رتسيل ينجسو نفس ربي نوكن كان يسيل ينجسو حقا نرى قبل هذا فلا من زكاها يون يسين كل يسين يوان بدو رئيسين فقيسين كسارة كنافو وأن نزكيها من الأكدار وأن أقفي وأن غرغري وأن بدو أخلاق بدو حال بدو إسي فقيسو إسي كل يسو مالي وأن بيكو كم يو أسيت إسي كل يسيني غند جرو غند دنيا جرم كاتو إسي كل يسيني فندو ربي تلين جابانا يو أسيت إسي نروك إرّاء وممي أكما جن آدم روك إرّاء وممي روك إتدبال ليتما روك كيسة تجران أتت لي ركنا وأما اللي حواس والجنجر كان الرحق وللراكم ربي وللران ومي أرحاما إخوانا وان غرغرات تجرى كان كل ربي وللران ومي كل والجنجراتك ولين صومني ولين صلاتين ربي ولين قبركم تبامت تاريخ المنامات تلي تبامت دوا كل نقر وما أكثرها وهو مال والمقدون قولوا الناس ما في مجتمع وهو واسن كيس جرو يسري في عسر وان غاري في واير وان ددبا في وان بدر لا فينا في جبين الرا وان النفس وفي تمتي وان ما هواس دغ نما ترغام يو ان نما قديتات قدني يو ان نما مچوتات ولي جمدني كان ما يتجرون جرو جتو كن معاني قد شعوب قد وأن نحاول عمل لي والآن وأن نشدهم بما نستطيع وهم دندا وليقروا والآن تنهق مجتمعات هكا واسك يجريت أكسنهم حواس والجنجر والجن رب قبر كان بالتامتي وأن نتذكر وطننا هد قند الرايان السن كارهام في ون غرغرا جرت سن قند أممي الراغودا نسيادت أمة حواس الرايان سيادت الذي هاجرنا منه وأن نتذكرهم بما هم فيه وأن إنسان كيس جيران يسري تيتي أسري تيتي حال إنسان كيس جيران سن كل مثل أقامي قود الرافرته
وان إسان قمدن قمني وان إسان ناني خيري إساني ياني يو كان هنتين إنساني ما نماتون الرد إيمانا في إنساني ما نماتون الرد ربي واني أومي شعوبك نجا واني ولدت أومي ولي رحمتك والقرقارو ويترقام يو كان هنتين إيمانا متي إنساني ما نماتون الرد قبت إنساني ما نماتون قبت ربي إنما إذا قد ومالي واحد أومي دوبا درجات المنما كن قبوا إنساني مرة قرى درجات برات قبوا ونرجو لما يعيش في هذه الدنيا دوبا حواسك إن قند إرايان سن دنيا كان كيتك سانجر نساني هو أعزاء سعداء كبجادا العزة لله ورس كبجانا كجراتا أكا خيري كيس جراتني قمتشون جراتا نساني هو هذا نما ونولي قول ونمثل أقام مو يادت مدقت أبو مال مال ونرجو لمجتمعنا هنا أكما سن ور والجنجر ربي قبر كان مال وليهونا أن نكون مسلمين عقيدة ور عقيدة إنساني كله وأخلاقا ولسانا وأفعالا حال كنا في الرمن كنا في عقيدة كنا في ون كل تك أكتاد تو وليهونا وكان تو لا حسد ولا بغضاء ولا حقاد ولا نفاق إسلام كل فلا إسلام مات كان الروان ببد وان الرهاس يكون هواسكينا كان كبا في الرهاس كان الرها فقال ربنا فقال سجدت وما أرجع الرهاس ونمله الحمد لله حواسنا مؤمنة كان الرقو كله لك وانا كان صفات كان هنكبو كان وان جرتوكو رسول الرا شريفي وان بدو الرا مغنفتات وان كان مغنفتها فاسواجر وان الرهاس الرا مغنفتها وان كان الرا اوف ايجتيف فاسواجر مالين كم نافهم الحمد لله ما المال بل تراهم وتعارف والبوهر في والجالت في ولي رحمة قدو مال وان برر أكاكو قلون أكربين إدانو تيس كرتو مال نصدق فيما نقول جبتم بكين جرتو أسي حاسم مكين نكيست لغا دبتو ما حاسم نكيست لغا دبتو أبون إيمانا كين إرئيسا وما دبن نكيست جرم حواسا كيست ساعة سدي والتولجين ساعة سدي ساعة في التولجين ساعة سدي جنة دقيقان كوران كجيبا كوني وان إيمانا ما بلس وان جرونا ما بلس غرغرين نم يو هاسو آدا كين نادرا آدم إساتي من كين كجيبو آدم أبا كان جريت اسمك كجيبو مالي حواس كين كجيبو آدم مؤمنا نم ربت أمني توكو آدا بدو إيقم أمني الدت آدم كجيبا آدا رب وربت أمني تمت أبا مجال سنتو كجيبا حواس كين هذا قول دوبا نصدق فيما نقول هما اتما هما جنة كيست ونفي بما نعيد هما جنة بك جنة يوم جنة أرقمو دوبا كن صفة مؤمنات نحب لله ونبغض رب ما هو نما ونجب بنيف نما توك أبي جهل أبي لابي فرعون اللي جبوا لك كيمت نما ربي خلق توك جبم ربي اللي معنى خلق دلقا كينا ربي وجب من خلقني واننا مرة جبا دلقانا مات ملي متانا ما ربي لحكمته وهو خلقه خلق الجنة والنار وانا ساقود دلقا ربي دلقا كينا من وانا ونم جب نوف دلقا ما نمت جبا ملينا من جبا دوبا ربي في جب وان جبا سن دلقانا ما من التامت أما اللي رب ما جالت وان جالت السن ما دوبا هدفنا الوحدة وان ديم نف نمي هدف كراوان سدورا بيكو قبا هدفنا كينا وان اتيان كرايانو أو تقوتم مع مواسا تقوتم مع وجه تقوتم مع ديجا تيمت تقوتم مع أفكارا تقوتم مع ياداجة مالي الحمد لله من كينا أمتا تقو ما في شك يا هذا تقو جرو في معاملة والجنجرة تقولوا كان هدفنا كينا وشعارنا ملكن إذا تجرات قبل الدنيا في آخرة الإخاء قبل يما دو ما تقول قبل خلافه فلنسع صدورنا يا عباد الله قلبي تينتنا صدري تينتنا هذا الإفن بل إسوكم وان صدري إبسانيف وان قلبي إبسانيف يرون جرون المنامات هم قبابه بلا شك يرون في الله فتني عذابا وحذبون أدباجرا وحذبون قارم قلبي تنها بل إفنو دوبا
قلبي تين فلنسا صدورنا صدري كين هابل ابن مالي نمني صدري وفي بلسه إيجا سيوان فرقت يا رب اللي نما وفقا مالي في جرون نما تنوان قباب دو تاتف جرون ما كان كيستي نمت قلبي وفي بلسوك بجرون ما نما كان كيستي فلنتعالى فلنتسالى مال قروك من إيجا قلبي كين بلفني والبورتي بكا خطاني أرقمت ولي تلتو ولا تهابب بكا موتو إبنا بكا وان غرغاري موجار لافي ولا تعاون والغرغاري تي بكا سن هابون وان كنان بيزي هاتان وان سلاغاري فلنتذكر وان قلبي تينا ولي هابل ابن وان والغرغار سفي والجار لافي والبوهرتي بكا والجبا في بكا وان بدو هابون فجتوه مالي في فلنتذكر حيادا يادتو قبله إن للوجود حد أرجمك نفرت أرجمني كأنك أكدت جركني حدي كب يروك أب وما جعلنا لأحد من قبلك الخلد ربي إنما تقول فرت كتاء وينقوني أوسو جراتي أوسو إدميتا يشرب الخلق التا راه محمد على الأرض ودو صحابة في وري سماوات في أرض جالت نمني توكو نمني دنيا تنا كيسة بكجلو كان كي دوامة ويتو خلدي ويتو هنجر إيغا خلدي نجراتن إيغا واني جند الرقو دانو تاتي حاجة جرو خينا بل إنما في قلبي كينا في جالا في والبوهر تتي هاقون وإيه يسين كل موجرون توني حدي كبدي وخليكي كبدي ولتعاوشنا مع بعض حدود ولإنجراتون كينا كون لكي كبا دانغا كبا أكنا نميت ولإنجرانا وكدو أدانا ما ياسا وكوان غرغرات أدانا ما ياسا ركوب أدانا ما ياسا ولإنجراتون كينا كون هقام ورد صومني ولإنسلامي أدايا يعني تقول ما ميت وان كل هدي كبدي وان كل لكي كبدي وكانت ابن وان تاوين ايغا وان جيرم لكجرو تاتي حاجتي جرو هاسامني بل ان في قلبي تن في قلبي كان كل بل افني وان هجران ولتجمعنا مع بعض لو حد ولتقبلني كان نكون اما ساعه مراسه سلامي ادايان هغنم كوني أفا كوني ديبيا كوني دعاء كوني جراتا كوني دكتة حقرم وان كل يرو وان دواء وان دواء هنتاني توقت يرو في معنا وان معنا يرو قبابا وان فايداك بتدرجة يرو قباب دون وكنم تكنا وان قارت في رجا جيدسن ولتعالفنا وتعالفنا مع بعض حد والبوهرتي في والانجرات كي نكون كل يرو قبابا وقالم وقاسد وقاقم وقاجي آقم يروق بابا كنافو مالفي وتراقبنا وتنتظرنا نولا لا جرت له إيقا جرت قدر نفس كينتي وتنتظرنا إيقاتي وتخطفنا نبوتي قاتل اللذات واني تكو ديني تكو كنما روحي كبو كل دينا إما بني آدم بيتاني أمة محمد بيتاني نما روحي كبو متي في وامتي قد اللي كدينا وما قام وان سني مالكات واللذات وان من مؤفتو كل كان مركت حتى ستيبل ليست وان يكون ايغتا جن كل ادادان ايغتا جر دقيقه سكندي نكافور با فن وان يكون ايغتا جر اذن يروان كم جت وان بدو تجوان غرغرات يروان كم يرو غباب دونو كنم تتنا سكندي نو كنم تكن اكواس جرون تنتو اكواس سكندي يد سا الله من دقيقه لين سكندي نو كنم تدنرتي دنيرتيتو سكندين وكنم تكن وند كلن هديك ولدت قبا ما في ادام بيت وجين جرات في حقم تو وجين سومني سلا هسبتال جرا حقم تو اي قبر جرا اي وند كل يرون غبا دوتنا سامن خير مرت في هاجسن وقبلها اسودوت دونه حال غرغرا حكم غرغرا كارو كوسته وسون دنجر تو كولامامت كارو كوسته هسبتال وجنجر تو كولامامت وسودوت دونه هار غرغرات في امر ركبا جرا وقبلها أتشين دور الكوسين دور تغير الأحوال جيرم أكم هالكني في غيان أو أفي كبات جيرم من جنام ساعة كوغام ده ساعة نينا ساعة كان نرفتا ساعة كان نبويا جيرم غرغرات ونكون كل إيه نورت ديم وان كل دين كل كا وليغن اوف كل ايغتوف
وان إيجساني هات نما مرادوت إيجتوف يرو ربي نوكن كنا هما ججارت قلبي ولي بالإبناء والبوهرة والجالنة والإنجرانة ولي ربي جبرة أكستها في الرافين إيجسي هو ولذلك ولغيره فلنشرح صدورنا كنا في ون براك إيجتوف ركنا جرا جرا هنا قلبي كنا هبل ابنه والنسل الخير للغير ما قروقنا خير ما وليهته هاجسنو والنسل الخير للغير خيري ولي هاجسنو خيري ولتهاد برسنو خيري قدون توليد برسنو خيري ولي هاجونه مال ون كنا دلنا لننور قبورنا قبرين إيجت سن قبرين هندونا شيكا برباد كل إنما اتشيك وان هذا دعاء ما قرصو هنجيرو نمن دعاء هندين دعاء اتمن هندو تنمان جتون كلام فارغ نمن كلين أك نفسه في الله هندين تدعاء بيك نمن كلين يرك إذن قبري سواننو واننو إفسو واننو أرجسو وان أما دبنو كنا سلام فتاسو يرونو كم كنم تكنا خير رتفتو ونطيبها إسين الموت إن أرجوفتو أك إسي قبري تين سن أرجسون ونتكتين توبان يأتينا علينا يوما جيدفا كفندل ربي وان دلين ملء وان براهن جري فندل ربي رابنو قبر دفتا كيس سبلو وان دلين دلغا كين ملء وان برا كان مبوهر سنه دوب قبري سنة سرت هانا ورو قبري سنة سرت موت أرجسون دلغا غارين التي نقدمها فلنكن فلتهاتان صدرين كينا قمت كينا هاتو من بعد المحبة بك إرraa burqu بك والجالة في خير إرraa burqitu هاتان جسم مؤمنا قلبي مؤمنا وان إيمان كيس جروف إيمان في خير في والجالة في خير دلقون إرraa burqitu وحب الخير خيري وليهاد إرraa burqitu فلنكن هاتان أمنا على المواهب والربي نوكن كان الرت أمنا هاتان ربي نرانو قافتا عقلي نوكن إجا نوكن وان قداري نئما ربي كلكين كمك ربي نوكن كان رتي ور أماناك أبو هاتان نئما ربي نوكن كان خير هذا لي نوفي خير رتي وان دلي خيانة وان ربي نما كن وان قاري هذا لقف وان بدتي ودلي خيّن جيتو ومنا هاتان وان ربي نوكن كان رتي ور أمانا مو هاتان مواد كانت خير وان كان هاجرات إسراء فيدا من خير دلقون ما لأننا مسؤولون ربنا كمن وكان إريان قافته الربا في إجا في قرى في نجيت في وان وكان كل ربنا إريان قافته دوبة كنافو كان رتمو إريان فيدا من خير دلقون لأننا مسؤولونها وهو شاهد علينا ولينا يرون كنا في دلقان كنا كل نرت رقابات وكانوا في رقابات فلنرحم صغيرنا ددكا كنا رحمتها قون والوقر كبيرنا من قدو كنا كبجمو كنا كبينو والنهد مردانا كستا كنا قافن والنرحم على موتا كنا سلام ردها قرانو يوك رحمتها قافن والنتفاقد والها قافن إذا تفاقدنا بك ربي التقبر كان والأمن إيه سلق جنة والها قافن صفة مؤمنات والنشرح السلام بين يوم التربن والنفور قدو فنجروا سلام ربي والهدافن والنعلم هابين إنما نفعل لنا أو علينا وننقل إنكم يوكن ما في يوكن ما إرقود ويتوجين تومني صفاتك وسيني سلام نكنا نموغا يوكبتا في نرقى رابط ملايكا مو بني آدم مو إنسي مو جني مو مالي جتو أكبين سلام والقافن السلام عليكم ربي الله في سر اللي هتقبل جنة دعائي وليقوني أبليان إيمانتي بكتك عبادتك قبراجر فندر ربي دابتاجر موغا كينا كبتا في مرقى جرو سلام والقافن دعائي وليقوني كوان بين والبرن كبين والقرن أدهادين وان ركالم سلام إبادة جتون ركالم في الرجس وان ربي قبراجر بر خالق الخلق قبراجر خالق الخلق تقول أمتي فرين قوني وفي اللي أكمل الآداب أدب قدام قول سلام والقافن مقا كان جرم بتان برجر سلام والقافن ربي كان كرتا ركالم سلام لا معنى لها سلام معنى قبض
ولنعلم أننا إنما نفعله لنا وعلينا ولنكن هاتان أسوة لمن يأتي من بعدنا وربوا ذكينا كان رؤوف ورنا أرب المال فعل تاجر كان أمه فكنا هاتان ولنستفيد من حياتنا جروتين نراها فيدم بدون تنا جرمتين تنا جرو قباب ربي نوكن تنراها فيدم جروتنا ما هم يتكن في جروتنا نراها فيدم التي لا جرون تنهن ديبت والنوان يوبردون إيجاسي ديبني أما اللي وان غير هنجر ونكسي جرون تكت روين نمات تكت جرون تكتيك أمنتانا ساعة تكتيك أمنتانا ساعة جرون تكتي جرون لمن ديبت جرون جرتنا الراهو فايدة ويهبوا فالنجرو كنا التي ونقدم فيها ما نستطيع وان مغرودا بينها قولوا أن نقدمه لمجتمعنا لكي أكم موتوا ومشنف وندي ربي غافر أبا نركونف جروتنا سامني خيرية تجراني خيرية فندي ربي هرابا والبر لا بلا والذنب لا يسوى الديان وموت الماشية كما تدين التدان سبحان الله أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه فقال إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء والأموات اللهم أرنا الحق حقا فارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم أسلنا دين الذي هو عصمة أمرنا وأسلنا دين التي فيها معاشنا وأسلنا آخرته إله معادنا واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير واجعل الموت راحة لنا من كل شر اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا حاجة هي لك رضا إلا قضيتها ويسرتها يا أرحم الراحمين اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا والآخرة اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تهون به بيننا وبين معاصيك ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا والآخرة ومتنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا واجعل الوارث منا واجعل ثأرنا على من ظلمنا وانصرنا على من عادانا ولا تجعل مصيبتنا في ديننا ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار أقم الصلاة الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الفلاح قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة الله أكبر الله إسلام ماني فبانا نوغرسيس نسيديني أكانا موتي أدهور